له يا بابا شو هذا اللي عم بصير؟ عيوني يا ابني إذا بدك تعرف معنى كلمة أخ، هو اللي يوقف حدك دايما لما تحكي أخ. عيوني يا ابني إذا بدك تعرف معنى كلمة أخ، هو اللي يوقف حدك دايما لما تحكي أخ. وأنا دايما بتمناكم على بعض حناين، يا عيني ما أحلاكم مثل ورد الجناين. وأنا دايما بتمناكم على بعض حناين، يا عيني ما أحلاكم مثل ورد الجناين.